السلام عليكم متابعين النسر الاهلاوي الكرام، لايك وشير لاخوك ويلا بينا. النهارده هنتكلم في البوست الرابع عن المدافعين الموجوده في الفريق، وده بعكس الباكين اليمين والشمال في وفره. عندنا 5 لاعبين: ياسر ابراهيم واشرف داري وبيكهام والعش وياسين مرعي، من اصل 2 بس هيلعبوا، فهيبقى دايما عندك البديل متوفر، خصوصا ان ده اكتر مركز معرض للانذارات وغيابات بسبب الايقاف. طبعا اعتقد كلنا هنتفق على الوفره العدديه، لكن اللي ممكن تختلفوا معايا فيه هو الكفاءة. أنا شايف إن ده مركز في الفريق متوفر فيه كفاءات عالية جدا، المهم المدرب بس يقدر يوقفهم صح، والأهم إن الخطة لازم تأمن الدفاع. المدافعين هم آخر خط دفاع للفريق لكن مش الوحيد، يعني قلبي الدفاع لو جنبهم باكين محترمين ده بيفرق جدا، لو قدامهم خط نص قوي ده بيفرق جدا، لو الجناحين والمهاجم بينفذوا الضغط العالي وبيموتوا الهجمة في مهدها لسه، ده كل دي أمور بتفرق. الدفاع مش مقصور على قلبي الدفاع بس، دي منظومة كاملة المدرب لازم يشتغل عليها. احنا بقى نسيب خط الهجوم اللي ما ضغطش، وخط النص اللي اتضرب بتمريره، والباك اللي ما عملش التغطيه العكسيه او اترقص بسهوله او ساب اللاعب المنافس يرفع بسهوله. نسيب كل ده ونمسك في لاعب قلب الدفاع لما يخش فينا جون. المركز عندنا مليان لعيبه كبيره، وايضا في تواجد لعنصر الشباب زي مرعي والعش، وطبعا عابدين الناشئ الاهلاوي، عشان كده انا واثق من المركز ده. بس هتبقى مشكلتنا الوحيده في الهجمات المرتده، خصوصا ان دي طريقه لعب معظم فرق الدوري قدامنا. لازم عماد النحاس ينبه ريبيرو للنقطه دي، لان طبعا ريبيرو مش هيبقى عارف الجزئيه دي، عشان يقدر يوصل لاستراتيجيه نقدر نموت بيها الهجمات المرتده وهي لسه بتتبني قدامنا. افضل اللعيبه بالترتيب من وجهه نظري ياسر وداري ومرعي.